سلام la famille، راكم تشوفوا في هذا الملفوف، الله الله راه يشهي، الله يبارك. اروحي نقول لك باش درته. قبل هذا ديروا لي abonner الله يحفظكم. جيبوا لي شوية كبده تاع الدجاج، ما كبده تاع خروف ما والو، جيبوا شوية كبده تاع دجاج على حساب ال nombre de famille تاعكم نتوما تعرفوه، وجيبوا لي شوية شحم تاع الخروف كي راهي بيضة وتشهي وتعجب. المهم هنايا راني قطعت الكبده باش نوجد سفافيد ونشوو، بانت لي على الشوا اليوم. قطعتها وراني نرولي فيها، وراجلي راه يوجد في المجمر، ودرتها له في الشوايه هنايا كما راكم تشوفوا. ورحت نوجد شوية بطاطا قليتها، ووجدت مطلوع. هذا المطلوع شريته في طريقي، كنا في Petit Lac. وهنايا راجلي راه يوجد في المجمر، راه يشوينا، الله يعطيه الصحة، ما خلاهاليش في قلبي. راكم تشوفوا كي راه يتسخف، شهيتكم في الجنة تبارك الله. وسمحوا لي المشهد يخربشت لكم المشاعر. وهنايا ختمناها بكاس ليموناد بارد. ملسيها اختي ورجعي لي بالخبر. تصبحوا بخير.